في إطار الديناميكية التي أطلقتها السلطات العمومية ووزارة التدريب الوطني لإرساء دعائم إصلاح تعليمي قائم على أسس تشاركية ومجمع عليها، تنعقد ورشة تكوين الطاقم المكلف بتأطير وإنعاش المشاورات الجهوية حول إصلاح النظام التربوي الوطني. لقاء واكشوط التكويني يأتي ليضع خطوة جديدة على مسار إصلاح التعليم من خلال تبادل الأفكار وإطلاق نقاشات تفاعلية من شأنها أن تتيح مشاركة جميع الأطراف المعنية في كافة مراحل عملية الإصلاح المنشود. هذا النشاط اللي تلتئم فيه اليوم نشاط أساسي، لأنه سيمكن الأطر والخبراء اللي يشرفوا على التشاور الوطني بأنهم يطلعوا على دراسة استثمار الإصلاحات السابقة، يشاوروا في المواضيع اللي هي يتم نقاشها، يدرسوا الآليات والطرق اللي لا يتمكن من الاستماع للمشاركين كاملين وأخذ آرائهم ومشاركاتهم وصياغتها، والخروج بتقارير من كل ولاية عن الآراء اللي تطلع من خبراء القطاع ومن الفاعلين فيه. المشاركين كيف الدور تطلعوا عليها من الولايات لا يعودوا الناس كاملة اللي مهتمة بقطاع التهذيب، الشركاء فيه اللي عندهم إضافة في هذا الإصلاح اللي قابلين عليه. دور عود فماتيها ممثلي أطياف المدرسين وهيئات التأطير، دور عود فماتيها المنتخبين، يدور عود فماتيها المنظمات المجتمع المدني الناشطة في مجال التعليم. إذن كل الناس اللي لا تعود عندها خبرة قادة تشارك بها لا تعود إن شاء الله مدعوة. وتناولت عروض الورشة التي قدمها مختصون في المجال التعليمي تشخيص النظام الموريتاني وإبراز الدروس المستخلصة من تقييم مختلف إصلاحات التعليم، إضافة إلى المحاور الكبرى للتفكير بشأن الإصلاح. هذه الورشة انطلاق التكوين للبعثات اللي تعود إن شاء الله تعالى تشرف على منتديات هذا الحوار اللي يخلق المرتقب حول قضايا التعليم. وكما تعرفوا هذا يندرج ضمن مسار الإصلاح المتبع منذ سنتين، وهذه هي محطة الحاسمة لأنها ستؤدي إلى جمع مختلف آراء المشاركين فيه. وطبعا تتلقى هذه المجموعة تكوينا مكثفا طيلة 3 أيام حول المواضيع 10 التي ستناقش، سواء الخريطة المدرسية أو الحكامة في المنظومة التعليمية أو لغة التدريس، وكذلك مراجعة الإصلاحات المختلفة. وقد تم تقسيم المشاركين في هذه الورشة التي تدوم 3 أيام إلى 4 مجموعات عمل تمهيدا لورشات التشاور الجهوية التي تعد محطة أساسية في العملية التشاركية الهادفة إلى بلورة إصلاحات تحدث تحولا عميقا في منظومتنا التربوية الوطنية.